إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون وقال الذين أنت على في شهر رمضان شهر رمضان فيه القرآن هدى للناس وبينة من الهدى والفرحان وقال عليه الصلاة والسلام الذين تذكروا بالقرآن وَزَكَّرُوا به الناس تذكيرا <applause> اما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى سيدنا مولانا محمد اللهم صل على على سيدنا مولانا محمد نهيد جهامي مسعى محمد جمال خدا صلى على وعلى <applause> سيدنا مولانا محمد لا اله الا الله محمد رسول الله من الله نفس القران حسبي ربي جل الله نور محمد صلى الله عليه وسلم مِنَ اللهِ نَرْسَى الْغُفْرَانِ صَلَّى اللَّهِ

الله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله أسرت جميع خصاله صلوا عليه وعليه سلموا يا كامبا صلوا على سجل من مصطفى ما جاء إلا